Bismillahirrahmanirrahim. Alors bonjour tout le monde. Aujourd'hui on va entamer un exercice de la comptabilité nationale. De l'exercice qui est le cours de Madame Diane concerne la partie de l'application des comptes écrans et le traitement spécial des contreparties monétaires et financières. Alors premièrement, au niveau du circuit économique, chapitre 2, circuit économique et la logique de construction des comptes, je vais خصنا نرespecter quelques conditions ou quelques principes. Nomme le principe de la partie double, اللي كاين في la comptabilité générale, mais au niveau de la comptabilité nationale ما كنديروش des opérations بحال la comptabilité générale, ماشي des opérations وحده. ما يمكنش اننا نبقاو نديرو كل اوبيراسيون، حيتاش ممكن نلقاو دي ميليي دوبيراسيون ما يمكنناش نونغيستريوهم. هادشي علاش كنطبقوا واحد الكونت اللي سميتو الكونت اكرون، كيعتمد انه كيسونطراليزي لي فلو، كيخرج لنا لي فلو قلال، كيختصرهم. ناخذ واحد التمرين ونشوفوا كيفاش هاد الكونت اكرون وشنو فين كيفيد. بالنسبه لهاد التمرين كونسيرن جوست اون اوبيراسيون ديال الفيرسمون ديال لي زانتيغي و 4 اجون، يعني اوبيراسيون ديال الفيرسمون دي زانتيغي واللي كيستافد من لي زانتيغي اللي سون فيرسي اللي كيدير الريسبسيون. اون اوبيراسيون 4 اجون، يعني اون اوبيراسيون 4 اجون قادر تعطينا 16 اوبيراسيون، 16 انغيسترومون. خصنا 16 انغيسترومون الا بغينا نديرو غير اون اوبيراسيون مع لي زاجون كاملين. هادشي علاش كنخدمو الكونت اكرون، باش نختصروا هادشي كامل وما نديروش بزاف ديال لي زوبيراسيون، بزاف ديال لي زيكريتور و لي زونجسترومون. فيما يخص هاد التمرين عندنا لي سوسيتي نون فينونسيير، ادمينستراسيون بوبليك، ميناج، سوسيتي فينونسيير، 4 اجون. في لي 4 اجون لي زومبلوا و لي ريسورس، وعندنا التوتال. دونك اول حاجه الكونت اكرون كيهتم بالتوتال، التوتال ديال لي زومبلوا في التوتال ديال لي ريسورس، ما كيهتمش بكل سيكتور بوحديتو، ما كيهتمش بكل اجون بوحديتو بقدر ما كيهتم بلي توتال. لي توتو هو كي اونجستري جوست لي توتو ديال لي مونطون. دونك الا بغينا نديرو الكونت اكرون على حساب هاد التمرين، حنا غنجيو مثلا اونجستريو التمرين باش الا بعد من الكاميرا ولا ما نعرف. الوغ قيدوا التمرين باش نبعدو ونخدمو التمرين عادي. واخا حنا هاد الكونت اكرون ماشي بحال لا كونطابيلتي جينيرال، غنحترمو لا برانسيب دو لا بارتي دوبل، ولكن ماشي بحال لا كونطابيلتي جينيرال. غنجيو حنا غنخدمو قالك عندنا 4 اجون، 4 اجون سوسيتي نون فينونسيير و ابلي ادمينستراسيون بوبليك و ميناج و سوسيتي فينونسيير. غنديرو لهم الكونت اكرون و لي زوبيراسيون ديالهم امبلوا ريسورس، ونحترمو البرانسيب ديال لا بارتي دوبل. واخا اولا غنبداو من الكونت ديال لي ميناج. كونت ديال لي ميناج مثلا كاين امبلوا و ريسورس. عارفين بلي لي زومبلوا ضروري كيكونوا في لا كوتي الغوش و لي ريسورس، ولكن ردوا البال غنزيدو شي شويه قدام اللي نهضروا على لي زومبلوا و لي ريسورس ديال ليكونومي توتال. راه كيتقلب هذا البرانسيپ، لي ريسورس غيوليو في الغوش و لي زومبلوا كيوليو في الدروات. لي ريسورس و لي مونطون. الوغ شنو هما كونسيرن لي ميناج؟ كونسيرن لي ميناج التوتال ديال لي زومبلوا عندهم هو 20,000 في التوتال ديال لي زومبلوا،
وفي التوتال ديال لي ريسورس غنشوفو لي مناج عندهم 105 ديال الآلاف. الوغ l'emploi c'est-à-dire l'intérêt versé هي l'emploi pour les ménages كانت ب20,000 والانتيغي reçu ب105 ديال الآلاف. هذا كونسيرن الكونت ديال لي ميناج. كذلك غنديرو الكونت ديال لي زوطخ سيكتور ديال سوسيتي نون فينونسيير وسوسيتي فينونسيير وادمينستراسيون بوبليك. عندنا كذلك هذا كونت ديال سوسيتي نون فينونسيير و emploi montant ressources ou le montant. L'intérêt versé par les sociétés non financières ou l'intérêt reçu par les sociétés non financières, les intérêts reçus par les sociétés non financières, les intérêts reçus, total des ressources. La société financière, total des ressources 60 000. عاوتاني بالنسبة لي زومبلوا société non financière, total ديال لي زومبلوا 89 000. Une autre بالنسبة عاوتاني الكونت ديال société financière ou le compte ديال les administrations publiques. Emploi le montant, ressources, montant. Le compte de l'administration publique. Emploi le montant, ressources, le montant. Les intérêts versés on met les emplois les sociétés financières ou les intérêts reçus on met les ressources. Intérêt versé emploi, intérêt reçu ressources. قلنا هاد l'exercice كامل على اوبيراسيون وحده اللي هي الفيرسمون ديال لي زانتيغي. و كونسيرن لي زاجون بربعه بهم لاجون. هاد لي زاجون هما اللي داروا هاد لي زوبيراسيون بيناتهم. بالنسبه لي سوسيتي فينونسيير هادشي سوسيتي نون فينونسيير زيرو في لي ressources. Total des ressources, zéro. Total des ressources, zéro. Les sociétés non financières. Alors, les sociétés financières, total des ressources. Total des ressources, 60 000. Ou total des emplois, 55 000. Concerne les administrations publiques. Total des emplois. Administration publique. Total des emplois, 15 000. Total des ressources. Administration publique. Total des ressources, 14 000. Alors, concerne هذا الكونت ايكران كنا في لا كونطابيلتي جينيرال غنديروا لوبيراسيون كل واحد بوحديتو. لي ميناج مثلا لوبيراسيون ديال لانتيغي فينونسيير كونت شيماتيك لي زانتيغي شارج فينونسيير ولا كاس عاوتاني منين جبتيهم لي ريسورس كذلك مع لا كاس كيكونوا بزاف ديال لي زونغيسترومون اللي ما يمكنش نبقاو نديروهم في ليكونومي توتال. ما يمكنش نبقاو اونغيستريو كل اوبيراسيون بوحديتها. هادشي علاش كنديروا هاد لي كونت ديال لي سيكتور وكنجمعوا فيهم لي زومبلوا ولي ريسورس. وضروري تكون نريسبكتيو البرانسيپ ديال لا بارتي دوبل.
لابارتي دوبل اللي كاين في لا كونطابيلتي جينيرال ضروري نديرو نريسبكتيو كذلك في الكونطابيلتي ناسيونال. دابا باش نريسبكتيو البرانسيب ديال لابارتي دوبل خصنا توتال. شنو هو البرانسيب ديال لابارتي دوبل؟ لو توتال ديال لي زومبلوا خصو يساوي توتال ديال لي ريسورس. هنا خصنا ملي نجمعو التوتال ديال لي زومبلوا يساوي التوتال ديال لي ريسورس، وكذلك راه متساويين حيتاش حنا خدينا هاد الطابلو راه مغيزومي ليكزيرسيس راه متساويين. الوغ التوتال ديال لي زومبلوا ديال لي ميناج 20000 بليس لي زومبلوا ديال سوسيتي فينونسيير. كاين شي خطأ؟ لا، لي سوسيتي نون فينونسيير 89000 لومبلوا. ايا ويا كامل هادشي غنردوه اخطاء. ها هو سوسيتي نون فينونسيير توتال دي زومبلوا 89000. سوسيتي نون فينونسيير كذلك في لي ريسورس زيرو، 89000 كونتر زيرو. الوغ 89000 لي زومبلوا ديال لي سوسيتي فينونسيير 55000 و لي زومبلوا ديال لادمينستراسيون بوبليك 15000. هادو لي زومبلوا خصهم يكونوا كيساويو لي ريسورس. لي ريسورس شنو هما؟ 105 بالنسبه لي ميناج، زيرو بالنسبه للسوسيتي نون فينونسيير، سي 60000 بالنسبه لي سوسيتي فينونسيير، و 14000 بالنسبه لي زادمينستراسيون بوبليك. الوغ في التوتال بجوج بهم خصهم يساويو نفس المونطون واللي هو 179000 باش يكون البرانسيب ديال البرانسيب ديال لا بارتي دوبل ريسبكتي. برانسيب ديال لا بارتي دوبل هادشي فيما يخص الكونت اكرون و لي زوبيراسيون. علاش كنديرو انجسترومون كنحاولوا مثلا نختصروا. هانت كمثال اللي كاين في الكور في هاد لي زوبيراسيون كان خص يكون هكا لوبيراسيون. مثلا لي سوسيتي نون فينونسيير دارت اوبيراسيون مع لاجون الاول، لاجون الثاني، لاجون الثالث، لاجون الرابع. هادشي باختصار مع لي زاجون ممكن يكونوا بزاف ديال لي زاجون، ممكن يكونوا 1000 2000 مختلفين لي زاجون في ليكونومي توتال، بزاف ديال لي زاجون. دونك ما لا نهايه من لي زوبيراسيون من لي زونجسترومون. هادشي علاش الكونت فينونسيير سونتراليز لي فلو كي سونتراليزيهم وكيولي عاوتاني كيدير لهم كيوجههم لاجون اللي مختص بهم. مثلا حنا كنجمعوا هنا لي زوبيراسيون توتال كندرسوا حنا التوتال ما كيهمناش منين وفين، كندرسوا حنا التوتال ديال لي زوبيراسيون. كنظن هادشي اللي كاين. عاوتاني في هاد لا بارتي ديال تريتمون سبيسيال دي كونتربارتي فينونسيير و مونيتير ما كتهتمش هي بلي زوبيراسيون بلي زوبيراسيون ديال بيان سيرفيس، وانما كتهتم بلي كونتربارتي مونيتير و فينونسيير. كتهتم فقط كدير لك لا ديال لي فارياسيون ديال لي زاكتيف، فارياسيون مونيتير و فينونسيير في لا بيريود. ما كتهتمش بالاشا د مارشانديز ولا زوبيراسيون دو بيان سيرفيس ولا هي كتهتم بالفارياسيون ديال لي زاكتيف. نشوفوا تمرين في هاد لابارتي على حساب الكور. كونسيرنون هاد لابارتي قال لك مثلا غناخدو واحد ليكزومبل ديال لي ميناج و لي زونتربريز دارو دي زوبيراسيون بيناتهم، فيرسمون ديال لي سالير من لي زونتربريز لي ميناج، و كاين عاوتاني كاين كذلك
كاين كذلك لاشات بيان سيرفيس، شراو لي ميناج من لي زونتربريز، وعاوتاني لي بخي عطاو 3000 لي زونتربريز. حنا غنديرو تريتمون سبيسيال دي هاد الكونت اكرون و تريتمون سبيسيال دي كونتربارتي فينونسيير و مونيتير هما من هادوك لي زانتروديكسيون اللي جابوهم لي زيكسبير ديال لا كونطابيليتي ناسيونال. دونك حنايا في هاد لوبيراسيون كامله غندرسوها على حساب لي كونط نون فينونسيي و لي كونط فينونسيي باش نشوفو شنو هي التريتمون سبيسيال كيفاش اللي جات بها لا كونطابيليتي ناسيونال. عندنا مثلا حنا لي ميناج، عندنا لي ميناج و لي زونتربريز. ميناج انتربريز دارو 3 اوبيراسيون بيناتهم. هذا فيرسمون ديال لي صالير ب20000، وهذه اشغ مارشانديز ب15000، وهذه عطاينا دي بخي لي زونتربريز ب3000. مزيان. دابا حنا غنديرو لي كونط نون فينونسيي بالنسبه لي ميناج. كونط نون فينونسيي هادي بالنسبه لي ميناج وهادي بالنسبه لي زونتربريز. ملي كنهضروا على لي كونط نون فينونسيي فحنا كنهضروا على لي بيان سيرفيس، اما ملي كنهضروا على لي كونط فينونسيي كنهضروا على الكونتربارتي ديال لي زوبيراسيون ديال البيان سيرفيس. هنا ميناج وهنا انتربريز. emploi leur montant ou ressources et leur montant. emploi leur montant ressources والمونطون. بالنسبه لي ميناج شنو هما لي زومبلوا اللي عندهم و نون فينونسيير ماشي فينونسيير، ما غنهضرش على لي فينونسيير. لي زومبلوا كاين اشا ديال البيان سيرفيس ب15000. دي زوبيراسيون ديال البيان سيرفيس قلنا كاين لاشا ديال البيان سيرفيس، اشا ديال بيان سيرفيس ب15000. وشنو هما لي ريسورس؟ هما لي صالير بيان اي سيرفيس. بالنسبه لي زونتربريز دابا بالنسبه لي ميناج هاد لي بخي راه من لي زوبيراسيون فينونسيير ما غنهضروش عليهم في لي كونط نون فينونسيي، غنهضروا عليهم في لي كونط فينونسيي. بالنسبه لي زونتربريز شنو هما لي زومبلوا اللي داروا البايمون دي سالير، خلصوا حتى هما لي سالير. بالنسبه لهم راه امبلوا 20000. ومنين جاوهم لي ريسورس؟ هما داروا الفونت ديال لي بيان اي سيرفيس اللي هي 15000. هادشي فيما يخص لونجسترومون على حساب الكونت نون فينونسي. دابا غنشوفو لونجسترومون على حساب لي كونت فينونسي. بالنسبه لي ميناج وبالنسبه لي زونتربريز. يا ودي الطابلو تبارك الله، واحد واكل حق الاخر. هذا فيما يخص لي ميناج وهذا فيما يخص لي زونتربريز. فيما يخص لي كونت فينونسي دابا ما غنهضروش على لي كونت نون فينونسي، مي غنهضروا على لي كونت فينونسي. الوغ بالنسبه لي ميناج وبالنسبه لي زونتربريز شنو كاين في شنو وقع بالنسبه ليهم؟ لي ميناج شدوا لي صالير ب20000 وداروا لاشا ب15000. شدوا لي صالير ب20000 داروا لاشا ب15000
وعطاو كذلك لي بخي، عطاو لي بخي لي زونتربريز ب 3000 اونتربريز ب 3000. دونك شحال غيبقى لهم من لا موني؟ 20000 موان 15000 شراو بها دي بيان سيرفيس، موان 3000 عطاوها لي سوسيتي لي زونتربريز، غتبقى لهم 2000. فيما يخص لا موني في لومبلوا ديالهم والغوسورس والمونطون. وهنا كذلك لومبلوا والغوسورس والمونطون، الغوسورس المونطون. الوغ بالنسبة لي زومبلوا ديال لي ميناج غتبقى لهم مثلا، قلنا غتبقى لهم 2000 في لا موني كوم ليكيديتي، الموني عندهم 2000. وكذلك عاوتاني عندهم لي بخي اللي قلنا ب 3000. بالنسبة لي زونتربريز شنو داروا؟ بالنسبة لي زونتربريز نوليو نحسبو لهم هما، داروا البيمون ديال لي صالير، البيمون ديال لي صالير، اولا داروا الفونت، نسبقو باش داروا الفونت ب15000. وشنو كذلك جاتهم مثلا جاتهم 3000 ديال لي بخي من لي ميناج، وداروا البيمون دي صالير ب20000. هادو فلوس داخله وهذه خارجه. مثلا غتجي مثلا ماشي مثلا غتجي موان 2000 في التوتال. دونك في لاموني عندهم في لاكتيف عندهم غتكون لاموني موان 2000. ولي بخي في الباسيف، علاش لي بخي في الباسيف؟ راه الفينونسمون ولي بخي كيكونوا في الباسيف في لي ريسورس. دونك لي زومبلوا لا موني موان 2000، وفي لي ريسورس لي بخي اللي جابهم من لي ميناج اللي هما 3000. هادشي فيما يخص لونجسترومون ديال لي كونط فينونسيي ولي كونط نون فينونسيي. هادشي ما كناش كنديرو هاد الطريقه، هاد لونجسترومون اولا تريتمون سبيسيال ديال لي كونتربارتي فينونسيير و مونيتير، ما كناش كنديروهم في لا كونطابيليتي جينيرال، وكاينه غير في لا كونطابيليتي ناسيونال. دونك الريزومي دهادشي كامل فيما يخص الريزومي ديال هاد لابارتي والريزومي ديال الكور ديال الشابيتر اون جينيرال. بالنسبه لي ميناج وديال السيركوي ايكونوميك، عرفنا دي زاجون اللي ممكن يكونوا ولي زوبيراسيون بيناتهم. بالنسبه للوجيك خصنا اولا نديرو الريسبي du principe de la partie double. هذه فيما يخص لي برانسيب. وبالنسبه لا لوجيك فلي زيكسبير دو لا كونطابيليتي ناسيونال داروا قلنا لانتروداكسيون او بيان لابليكاسيون، كيديروا لابليكاسيون هادو لي موديفيكاسيون اللي جابوا لي زيكسبير ديال لا كونطابيليتي ناسيونال في المغرب. لابليكاسيون دو كونت ايكران باش كنختصروا العدد ديال لي زوبيراسيون لي زونجسترومون. اولا درنا الكونت ايكران. بالنسبه لهاد الكونت ايكران كيتحط في التعريف في الامتحان وخصو يتحفظ. بالنسبه ليه هو ان كونت كي مثلا سونتراليز لي فلو اون بروفونونس دي ديفير بوين دو ديبار، كيجيو بزاف من بوين دو ديبار، وكيعاوتاني كيدير لهم ديستيناسيون على حسب لي بوين، على حسب لي بوين اكزاكت اللي غيمشيو لهم في الديستيناسيون ديالهم. وكذلك le traitement spécial des contreparties financières ou monétaires et monétaires.
دونك هاد الشابيتر كامله دايره على هاد الشيء لي برانسيپ تاع لا كونطابيلتي ناسيونال. لو برانسيپ ديال بالنسبه للبرانسيپ دو لا كونطابيلتي ناسيونال كاين البرانسيپ دو لا بارتي دوبل اللي جبناه من لا كونطابيلتي جينيرال، لي زومبلوا يساويو لي ريسورس ضروري فين ما مشيتي. وبالنسبه للوجيك دو كونستركسيون دو كونت كنحترمو كنطبقوا الكونت ايكرون وكنديروا تريتمون سبيسيال دي كونتربارتي مونيتير وفينونسيير. كان هذه جديده ما كناش كنديروها في لا كونطابيلتي جينيرال، كنديروا الفارياسيون ديال لي زاكتيف ولي باسيف مونيتير وفينونسيير. بالنسبه للسيركوي ايكونوميك قلنا ممكن يكونوا 5 اجون 5 اجون 5 اجون ريزيدون اللي هما كاين لي ميناج، كاين لي سوسيتي فينونسيير، كاين لي سوسيتي نون فينونسيير، كاين لادمينستراسيون بوبليك الدولة أو ليطا، وكاين لانستيتيسيون سون بو ليكراتيف او سيرفيس دي ميناج، كنكتبو او سيرفيس دي ميناج اللي هما لي زاسوسياسيون وهاد النقابات وهادشي كامل اللي دخل في 2008 دخل في السيستم د 2008. هذا هو الريزومي ديال الشابيتر دو كامله. هادو كيكونوا لنا ليكونومي او بيان لو سيركوي ايكونوميك. كيتزاد لهم واحد نون ريزيدون، هادو ريزيدون كاملين ريزيدون دي زاجون ريزيدون. قلنا الريزيدونس هي يكون عندك الداخل ديال البلاد اولا يكون عنده السونتر دانتيغي هنا، وكيزيد معاهم واحد نون ريزيدون اللي هو الغيست دو موند، الغيست دو موند نون ريزيدون. هادو كيوقع ما بيناتهم ليشونج ديال لي زوبيراسيون دو بيان سيرفيس ليشونج ديال ليكونومي اون جينيرال سوا لي زوبيراسيون. هنا ملي ذكرتها غنذكروها كاملين. كان عندنا 4 تيب ديال لوبيراسيون، هادشي كامل قلنا، ولكن كنلخصو حيتاش من الشابيتر الجايه غندخلو صافي للمعقول. لي زوبيراسيون ديال بيان سيرفيس، وكاين لوبيراسيون دو ريبارتيسيون، وكاين لوبيراسيون financière, ou qu'il les opérations d'autres entrées d'accumulation. Autres entrées d'accumulation. هاد لي 4 opérations مع هاد لي 6 ou bien 5 agents كيكونوا لنا ليكونومي ديال البي، وكنشوفوا شنو كيوقع بيناتهم ولي زيشونج بيناتهم، وكنديروا الكونطابيليزاسيون. وفي الشابيتر الجايه غنقراو لي كونط ديال بيان سيرفيس والكونط ديال ريبارتيسيون والكونط. حنا عندنا جوج ديال الحوايج غنوليو ندرسوهم مزيان. غنقراو كما شفنا هنا ضروري لي كونط على حساب لي سيكتور ديال لي ميناج، لي زونتربريز، سوسيتي فينونسيير، سوسيتي نون فينونسيير، لي زادمينستراسيون بوبليك، كل سيكتور بلا كونطابيلتي ديالو امبلوا ريسورس. ولكن غنوليو ندرسو كذلك على حساب لي زوبيراسيون، اوبيراسيون دو بيان سيرفيس، اوبيراسيون دو بيان سيرفيس، اوبيراسيون دو ريفوني، اوبيراسيون فينونسيير، اوبيراسيون اونتري داكيميلاسيون. غنوليو ندرسو لهم التفاصيل ديالهم ولي زيشونج ديالهم. كنعتذر على حساب ها وها، ونتمنى تكونوا فهمتوا شي شويه، والله يعاونكم حتى الحصه الجايه ان شاء الله نوليو نخدموا التمرين ديال التي دي وندوزو شابيتر الاخرى.